انا النهارده بروح اجيب مدرب، بتعاقد معاه في بدايه الموسم، بيشتغل معايا 3 4 ماتشات، ما بيكونش عنده توفيق او ما بينجحش، بروح رايح تاني يوم ممشيه. والمشكله الاكبر ان انا ما بروحش اجيب بقى حد تاني دماء جديده بفكر جديد بوضع جديد، لا انا بروح اتعاقد مع مدرب تاني بيكون موجود مع فرقه تانيه غيري في الدوري، برضه نفس الفكره، بيقعد 3 4 ماتشات ما بينجحش وما بيشتغلش كويس بيمشوه. وبيجي انا بتعاقد معاه. طب انا النهارده استفدت ايه كنادي فنيا؟ هل عملت اضافه؟ ما انا جايب برضو راجل فشل او ما نجحش في مكان تاني، فيبقى من باب اولى ان انا استمر على الراجل اللي موجود معايا او افضل باقي عليه في الفرقه، لان هو اللي عارف كويس جدا التفاصيل الصغيره والكبيره اللي موجوده داخل الفرقه فنيا او حتى بشكل عام. هل الموضوع حكر بس فقط لا غير ودايره قد كده 6 7 مدربين هم اللي محتكرين الدوري؟ هل هي سبوبه او نحتايه او جمعيه يعني زي ما بنقول وكلها بتلف حوالين بعضها؟ في ناس بتموت